Hi guys، كنتمنى تكونوا مزيانين وبخير من الفيديو اللي فات. هذا الفيديو ديال اليوم غادي ندير لكم فيه بزاف ديال les conseils باش تبنيو واحد la routine اللي زوين ويكون girly هكا وفيه حوايج زوينين. sinon هاد la série غادي نبقى ان شاء الله نحطها من la semaine la semaine، فيها des conseils، شي حوايج اللي تعلمتهم وشي حوايج اللي ان شاء الله نتعلموهم بجوج باش نطبقوهم في حياتنا. المهم كلشي كتبتو في هاد ال journal هادي، شوفوا شحال cute. يلاه بديتها معكم اليوم. donc غندير هاد الميك اب اللي كتشوفوه دابا وانا كنشرح لكم كاع ديك les étapes اللي كتبتهم قبيلة ان شاء الله باش ينفعوني باش ندير واحد la routine اللي كيسهل عليا حياتي. يلا نبداو الفيديو. روتين البنات هي واحد الحاجة اللي كتخلي our life easier، كنكونوا عايشين مرتاحين اكثر و softer، كنبقاوش نضربوا تماره في كل حاجة، donc ما كنبقاوش نفكروا في كل كبيرة وصغيره. الحاجة اللي صراحة انا كنعتمد فيها واللي اول حاجة بعدا هاد l'agenda هادي اول مرة كنستعملها، درتها خصيصا ان شاء الله لهاد السلسلة هادي باش نبقاو نكتبوا فيها داكشي اللي بغينا. اول حاجة درت في la routine هي ال self care، وهي واحد la routine شاملة فيها كاع داكشي اللي غادي نقدروا نحتاجو في ال self care. اول حاجة كنديروها هي skin care. الصراحة انا في skin care معتمدة على واحد الحاجة، ديما كنشري نفس les produits كنبقى نستعملهم ديما ما كنبدلهمش، وهذا الشيء كيسهل علينا بزاف اننا ديما نشريو نفس الحاجات اللي كيجيو معانا. مثلا الا كان عندك شي مشكل في ال skin ديالك من الاحسن انك تمشي لعند dermato ديري واحد la consultation وتشوفي skin care. اللهم مرة نخلص واحد 300 درهم ولا ديال la consultation، نشوف وجهي شنو محتاج ونبقى نشري نفس الحاجة. هادشي اللي كان عندك skin sensitive اولا عندك مثلا الحبوب اولا عندك شي حاجة، donc من الاحسن انك كتمشي كتخسري واحد 300 درهم ديال la consultation وكتبقاي تستعملي skin care. الصراحة انا ما عمرني مشيت عند dermato كي ماشي بهذا السبب، مشيت حيت كان عندي مشكل في الجلدة ديال شعري، ولكن à part ça انا ما عمرني زعما مشيت عندها هي تعطيني une routine. كنشري حوايج اللي هما موثوقين، حوايج اللي هما باينين، مثلا كما قلت لكم شي حاجة اللي déjà مجرباها وعجباني كنبقى نشريها ديما. مثلا انا عندي في l'écran عندي جوج ديال les écrans اللي كنشري، كاينه هادي وكاينه واحدة اخرى. مثلا هذا شنو سميتو crème hydratante، كنشري هذا ديما ديال Cetaphil، دابا تقريبا شي 3 سنين وانا كنشري نفس ال crème. donc كندير نفس ال skin care وكنلقى résultat زوينة الصراحة على la peau ديالي. donc skin care هي الاولى كنديروا لها واحد la routine في النهار ديالنا. مثلا انا في الصباح قبل ما كنت الا كنت غادا نخرج ولا غادي نمشي للخدمة ولا ايا كان غادي نفيق نبقى غير في الدار، كنغسل وجهي وكندير skin care ديالي، وقبل ما نعس bien sûr كندير skin care ديالي، تنحيد المكياج، ندير واحد الوقت ثابت البنات نبقاو نديرو فيه نفس الحاجة باش كتجينا الحياة سهلة وكنبقاو عندنا واحد les étapes اللي محترمينهم في نهارنا. الحاجة الثانية هي shower and everything shower. عندنا جوج ديال الحوايج، كاين ال shower العادي وكاين everything shower. everything shower هو واحد shower مثلا كنمشيو للحمام العربية تعربت، مشينا للحمام اولا غسلنا في الدار حكينا وداكشي كامل، درنا ال gommage، درنا حيدنا، درنا ال shaving، حيدنا داكشي كاع اللي خصو يتحيد، حكينا وداكشي كامل. donc هذاك هو everything shower، كنديروه مثلا مرة في la semaine. و bien sûr la douche ديالنا normale كنديروها في الصيف مرة في النهار، جوج مرات في النهار، اولا مثلا في الشتاء كنديروها مرة كل يومين، ولا الا كنتي كتريني كديريها حتى هي مرة في النهار. donc داكشي كيكون باين. نحاولوا اننا نديروا ليها نفس الوقت، مثلا ملي كنرجع من الخدمة الا كان البرد كندير مثلا اثنين الاربع والخميس كندير فيه la douche، والسبت كندير فيه الحمام ديالي. donc كنديروا نهارات باش كتجينا la routine ساهله. les produits ديال ال shower ديالنا كاملين نحطوهم في la douche، donc باش ما نبقاوش نحمقوا راسنا. Gommage اللي غادي نديرو، الا كنتو كتصاوبوا gommage في الدار اولا كتشريوه، الكيس ديالنا، les produits ديالنا، جيل ديالنا باش كنغسلو شعرنا، داكشي كامل، شامبوان، داكشي كنديرو واحد السليله في la douche وكنحطو فيها les produits كاملين باش هكا فيما تندخلو la douche كيجينا كلشي ساهل. واحد الحاجة البنات اللي كتسهل علينا الحياة بزاف هي اننا نديرو shopping list فيه كاع داكشي اللي كنحتاجو. مثلا ال skin care ملي كيقرب يسالي ليا كنكتبو في ال shopping list ديالي، شي حاجة اللي باغا نجربها جديدة كنكتبها في ال shopping list، او مثلا شي حاجة اللي بغيتها، مثلا بغيت نشري basic top، بغيت نشري مثلا des t-shirts، بغيت نشري un jean، بغيت نشري شي سبرديله كما كانت. انا كندير واحد القضية انا غنخليها لكم هنايا، كندير واحد ال shopping list فيها التصويره ديال الحاجة اللي باغا نشريها. وتحت منها مثلا، ولا كندير مثلا السمية ديالها كاملة باش كنعرف شنو باغا نشري، باش منين كنبغي نشري ديك الحاجة كنلقى كلشي عندي واجد، ما كنبقاش نحمق راسي. donc انا اصلا الا مشيت ما دايراش واحد shopping list اولا ما دايرة شنو خاصني نشري، كنبقى نشري تخربيق، كنشري شي حاجة اللي ما عندي ما ندير بها، وكنرجع للدار شي حاجة اللي بعيدة على داكشي اللي انا محتاجاه. donc مرة مرة كنجبد كلشي داكشي اللي عندي، كنشوف الحاجة اللي مثلا لا قدامت كنلوحها وداكشي، وكنخلي عندي واحد shopping list فيها داكشي اللي قرب يسالي ليا، مثلا قرب يسالي ليا concealer او لا écran او لا اي حاجة، كنخليها بداك shopping list. وكاينه واحد القضية اللي سميتها ال wish list. مثلا انا بغيت نشري شي حاجة ديال الذهب، اولا بغيت نبدل التليفون، اولا بغيت نشري شي حاجة اللي قيمه، كنديرها في ال wish list، وتا هي كنجمع ليها وكنخليها بوحديتها. وهاد la routine تيكون عندنا كل شهر البنات، كنديرو فيه كاع داكشي اللي خاصنا وكنشريوه في الاخر ديال الشهر باش كيسهل علينا شوية الحياة وما كنبقاوش ضاربين معاه تمار. الحاجة اللي من موراها واللي زوينة حتى هي اننا نديرو ليها وقتها هي journaling. البنات اللي ما جربوش يبقاو يكتبوا واحد le journal صغيور اولا واحد l'agenda صغيوره يحطوها حدا راسهم ويكتبوا، راه بصح كتخفف علينا بزاف. بلاصة اللي نمشيو نهضر مع شي واحد وما نعرفوش التبعات ديال ديك الهضرة ديالنا فين غادا، اللهم اننا نديرو واحد journaling، نديرو واحد journal حدانا نبقاو نكتبوا فيه داكشي اللي بغينا بالليل، ونخليوها حتى هي عادة ونبويلديوها في la routine ديالنا. في الاول ديروا داكشي اللي عاجبكم في حياتكم، كتبوا 5 ديال الحوايج، انا نكتب لكم هنا كيفاش تكتبوهم، 5 ديال الحوايج اللي انا ممتنة ليهم في داك النهار، ومن موراه ديروا ال journaling كاع داكشي اللي مثلا ما عجبكمش في النهار، اولا داكشي اللي دوزتوه، اولا بغيتو غير تعاودوا. من الاحسن اننا ما نعاودوش الناس، نعاودو نكتبوا في le journal ديالنا ولا في l'agenda ديالنا، نكتبوا فيها كاع داكشي اللي بغينا، وكنبقاو نحسوا براسنا مرتاحين. حتى انا دايرة وحده ما عرفتش فين هي، كانت هنايا، المهم دايرة وحده تقريبا بحال هذه اللي عندي فيها السيرو، حاطاها حدا راسي كنبقى نكتب فيها، وبصح راه كتخفف عليكم بزاف. انا الصراحة كندير journaling ملي كنت صغيرة، donc كيعجبني بزاف نكتب. وهنا غادي نمشيو لواحد الحاجة اللي حتى هي مهمة بزاف، اننا نديرو مرة في la semaine نديرو ال grocery shopping، داكشي كاع اللي كنحتاجو في الماكلة ديالنا. ال meals البنات اللي كيديو معاهم الماكلة للخدمة، من الاحسن اننا نديرو واحد la liste اللي فيها داك الماكلة اللي كتعجبنا اولا داكشي اللي بغينا نطيبوه في la semaine، نصاوبوها نهار الحد ولا نصاوبوها مثلا السبت الا كنا ما كنخدموش السبت، نديروها، ندوزو للبيم، ندوزو لاسواق السلام، نمشيو للخضار اللي حدانا، اي بلاصة ناخذ داكشي وال snacks اللي حنا مشهيينهم وداكشي. surtout ملي كنبغيو نبداو مثلا شي نبداو نصاوبو مثلا وصفات صحية اولا هذا، نمشيو ناخذ ليها كاع داكشي اللي خاصنا في الاول ديال الشهر. تيقوني في الاول ديال la semaine، تيقوني البنات كتسهل علينا بزاف، كتسهل علينا بزاف pendant la semaine، كنلقاو كاع داكشي عندنا، ماشي كل نهار كيخصنا نمشيو نشريو. ندوزو البنات هنا لواحد القضية اللي مهمة بزاف، اللي هي ملي كنبغيو نتحركو pendant la semaine شنو كنديرو. مثلا انا كنبغي نمشي la salle de sport، اولا كنبغي نتمشى، اولا كنبغي نمشي لشي classe ديال بيلات ولا يوغا، ولا ندير بيلات في الدار. حتى داكشي كندير له نهارات، مثلا كنتريني 3 ديال المرات في la semaine، ندير مثلا 3 وندوزو يومين الخميس ونهار اخر نديروه السبت، نتريني فيها 3 ايام. المهم كلشي يكون عندي مرتب ومكتوب في واحد l'agenda باش ما نعكس. مثلا النهار اللي غادي نبغي نمشي نتريني كنخرج من الخدمة كندي معايا مثلا داكشي ديالي، كنمشي نيشان la salle كنتريني وكنجي، ولا كندي معايا الحوايج اللي غادي نبدلهم تما باش كنمشي la salle كنتريني وكنجي. donc اي حاجة كنحاول انني نكتبها باش كنسهلها عليا. وهنا غادي ندوزو لواحد l'étape الثانية اللي غادي نخرجوا فيها من ال self-care وغادي ندخلوا فيها للدار ديالنا شنو كيخصنا نديرو فيها. انا ما تنهضرش غير مع البنات اللي مزوجات، تنهضر حتى مع البنات اللي عندهم زعما مازالين ساكنين مع دارهم. غادي نديرو واحد الحوايج اللي غادي يكونوا مرة في الشهر، مثلا decluttering كل شهر كنشدو كاع les produits اللي عندنا في la douche، كنقراو تاريخ الصلاحية، كنشوفوا الحاجة اللي عندنا قديمة، كنشوفوا الحاجة اللي قربت تسالي وكنلوحوها، الحاجة اللي ما عندنا ما نديرو بها كنلوحوها اللي قدامت، والحاجة اللي قربت تسالي كنرجعوا لديك la liste اللي درنا في الاول ديال ال shopping وكنكتبوها فيها. ونقدروا من la saison la saison، مثلا من الصيف للصيف غادي نشدو كاع داك الحوايج وداكشي اللي عندنا ملي كنبغيو نجبدو حوايج ديال الصيف اولا ملي كنبغيو نجبدو حوايج ديال الشتاء كنديرو decluttering، كنحطوهم، كنقيسو الحوايج اللي حنا ما متاكدينش منهم. انا كندير 3 ديال les baskets، كندير basket اللي انا متاكدة ما بقيتش باغاه، هذا الا كان داكشي مزيان bien sûr كنعطيه، كنصبنو وكنصلحو وكنعطيه، اولا كنصبنو وكنعطيه، ولا مثلا شي حاجة اللي ما بقاتش مزيانه كنلوحها. الحاجة الثانية هي كنشوف الحوايج اللي نقدر نلبسهم، تنعطيهم فرصة وكنخطهم في واحد البلاصة في البلاكار. وكنشوف واش غادي نلبسهم في هذاك الصيف. bien sûr الا ما لبستهمش ولا في داك الشتا كنحيدهم عليا، ما كنبقاش مخلياهم محطوطين. المهم كنحاول انني نقاد داكشي كامل على حساب داكشي اللي انا محتاجاه. حتى هو كندير decluttering كما قلت لك من واحد الوقت لواحد الوقت. الثلاجة كنحلوها، كنشوفوا كاع داكشي اللي ما بقاش صالح فيها، les sauces مثلا، شي فرماج جبناه مشات له الصلاحيه، اي حاجه، شي خضرة قديمه. هذيك كنحاولوا نديروها مرة في la semaine، الا ما قديناش نديروها مرة في جوج ديال les semaines اولا مرة في الشهر. كنحيدو داكشي اللي ما عندنا ما نديرو به، اللي بان لينا قدام. هي صراحة ملي كنجيبو التقديه من الاحسن اننا نكونوا محيدين كلشي باش كنقادو داكشي كيجينا ساهل، ولكن الا ما حيدناهش كما قلت لكم مرة في الشهر راها قاضيه غرض. الحاجة الثانية واللي غادي تفيدنا بزاف باش بيتنا ما عمرو ما يترون، هي داكشي اللي كنجيبوه ردوه لبلاصه. حتى انا ما كنديرش هاد القضية ديما، ملي كنكون عيانه ما كنقدرش نديرها، ولكن نحاولوا اي حاجة مثلا جبناها صاكنا لبسناه ردوه لبلاصه ديال الصيكان، جبنا صباط حيدناه ردوه لبلاصه ديال الصبابط، الحوايج اللي غادي يتصبن نحطوه يتصبن، اللي ما غيتصبنش نطويوه ردوه لبلاصتو. وديما نحاول نجمع من مورايا داك الساعات باش ما كيتجمعش عليا الروينه، حيتاش ملي كنخلي الحاجة bien sûr راه كتولي بزاف، ما كنقدروش نبقاو نجمعوها. والبيت ملي كيوصل لواحد المرحلة اللي خايبة اولا الدار ملي كتوصل لواحد المرحلة اللي خايبة كتاخذ منا جهد اكثر. donc هادي نحاولوا نديروا واحد نص ساعة نجمعوا فيها داكشي ديالنا البنات في النهار، ما نخليوش مورانا الروينه باش الدار كتبقى نقية وانت كتبقاي تعرفي ما تلبسي. واحد القضية حتى هي اللي زوينة هي انني كندير واحد la liste اللي فيها شنو غادي نطيب في la semaine. نحاول انني ندير ديك la liste، كتنفعني في ال grocery shopping وكتنفعني في الدار بزاف البنات، كنقص عليا تماره ملي كنكون عارفه راسي شنو مثلا غادي نطيب باش ندي معايا الخدمة اولا القراية اولا مثلا شنو غنطيب ملي نكون جالسة في الدار. كتنقص عليا بزاف ديال التماره وديال التفكير، حيت انا كنت كنضرب تماره باش كنفكر شنو غادي نطيب. ولكن من الاحسن انك ديروا مثلا واحد 5 ولا 6 ديال الوجبات اللي عارفين غادي طيبوهم كل نهار، وداك الساعة الا بغيتو تبدلوا وسط la semaine ما كاين حتى مشكل. واحد الحاجة البنات اللي حتى هي مهمة بزاف هي اننا نديرو laundry ديالنا اولا نديرو التصبين ديالنا كل سيمانه. نحاولوا اننا ملي نكونوا كنحيدوا الا كانوا عندنا ديك السليرات اللي مقسمين، احسن حاجة انا صراحة باغا نشريها ديال التصبين، ندير فيها الحوايج اللي غامقين، الحوايج اللي فاتحين، الحوايج اللي فيهم les taches بزاف اولا اللي ملونين، نحطهم بوحديتهم باش ديك الساعات كل حاجة مثلا شي حاجة اللي ما خصهاش تصبن ب la machine حتى هي نديرها بوحديتها، باش كل حاجة نصبنها في الاخر ديال la semaine كيبقاو عندي حويجات نقيين. وما كرهناش حتى الحويجات اللي في la semaine، ولا مثلا غير ديك 3 ايام ولا 4 ايام الاولى ديال la semaine، 2 3 الاربع، نحاولوا اننا نوجدوهم من قبل باش كينقصوا علينا les outfits اللي غادي نلبسو، كيسهلوا علينا الامور تاعهم. وغادي نوصلوا لل deep cleaning اولا ملي كنبغيو نخملوا البيت اولا ملي كنبغيو نخملوا الدار، غادي نديروها ان شاء الله كل مرة غادي نحسوا بالدار. واخا كنديروا مثلا les tâches ديال ديما ومرة واحدة في la semaine كنجمعوا الدار مزيان اولا كنجمعوا البيت ديالنا مزيان، كنسيقوا، كنحيدوا الغبرة، كنغسلوا الشرجم، داكشي كامل. كنديروا مثلا مرة في الشهر اولا في الشهرين نقدروا نحيدوا كلشي، نخملو، نسيقو، نغسلوا الحيط وداكشي كامل باش كتبقى الدنيا نقية. ولا مثلا اللي كتجي عندك شي femme de ménage كتعاونك، ديروا داكشي البنات باش كتنقص علينا الدار وديما الدار كتبقى عندنا نقية. صراحة انا دابا كندير واحد ال reset ديال الدار، كنحاول نصبن داكشي كامل، الرواقات وداكشي ديال الدار، باش نجيب ان شاء الله السيدة ونتعاونوا ونقي الدار ديالي. وهنا البنات غادي نوصلوا لاخر part في هادشي كامل، هي ال part ديال العائلة اولا ديال الصحاب اولا ديال الناس، العلاقات اللي عندنا في حياتنا. حتى هي واحد ال part اللي مهمة بزاف بزاف وكناخذوا منها بزاف ديال الطاقة اللي حنا ما كنكونوش عارفينها ملي كنكونوا صغار، ولكن ملي تنكبروا بصح تنعرفوا القيمة ديال الوقت اللي كندوزو مع العائلة ديالنا وصحابنا ودوك الناس اللي عزازين علينا. ما تقولوش ليا قص هاد البلاصة. شوفوا الميكاب اليوم راه ما بغاش يصدق ليا كما كيصدق ليا، ودرت les étapes مزعلكين، درت واحد ال crème ماشي crème hydratante، واحد السيروم ما لصقش ليا la base، ولكن ماشي مشكل، حنا غنكملوا رغم الاعاقة ديال ال base ديال الميكاب ولا جات شوية cakey، ولكن ما عندنا غرض. البنات هي نديرو واحد الوقت اللي كنخرجوا فيه في la semaine مع العائلة ديالنا، اولا مثلا كل جوج ديال la semaine كنخرجوا مع العائلة، اولا تخرجي مع راجلك اولا تخرجي مع صاحبتك. ضروري يكون عندنا وقت اللي كندوزو فيه quality time مع الناس اللي كنبغيوهم، نديرو خريجة، نفوجو، نحيدو من la routine ديال الخدمة وديال داكشي كامل. واخا نكونوا نخرجوا غير نتمشاو، نمشيو نجلسو في شي كافي وناكلو شي حاجة في الزنقة، المهم اننا نخرجوا. وكل واحد الصراحة كل partie من la famille اولا من الناس اللي دايرين بينا، مثلا صاحبتك تقدري ديري معاها بزاف ديال الحوايج مجموعين،. تقدري تمشي معاها ديري shopping اولا تمشي تشري معاها ديك la liste اللي قلنا ديال داكشي اللي كنحتاجو في الشهر. donc حتى هادي غادي تكون activité وغادي دوزي معاها quality time، وهي غادي تكون كتفهم في داكشي ديالك. اولا مثلا تمشي مع اختك اولا مع ماماك مثلا، داركم تقدري تخرجي معاهم باش تاكلوا مرة في la semaine اولا مرة في جوج ديال les semaines على برا، ولا تمشي عندهم للدار الا كنتي ما عايشاش معاهم. الا كنتي بعيدة عليهم تقدري تمشي عندهم مرة في الشهر باش تشوفيهم ودوزي معاهم quality time، حيتاش بصح كنحتاجوا لديك الوقت اللي كندوزو مع العائلة اللي تيكون زوين، وتنكون مثلا كنهضروا فيه ونضحكوا فيه، وداكشي كامل تيعطينا واحد l'énergie اللي زوينه. ومن موراها غادي ندوزو لل dates اللي غادي ديري مثلا مع الخطيب ديالك اولا مع راجلك الا كنتي مزوجه، اولا مثلا مع صاحبتك ولا هذا. غادي نديرو dates اللي غادي نخرجوا فيهم شي بلاصة زوينه، نخرجوا نديرو pique-nique مثلا منين يجي الربيع، نخرجوا نتفرجوا في movie مع بعضياتنا، اولا مثلا مع راجلك تقدري ديري غير movie night، نجيبو شي حاجة ناكلوها من الزنقه. المهم اننا ندوزو des moments اللي يكونوا زوينين مع بعضياتنا، ويكون هذاك هو ال quality time ديالنا. وواحد القضية اخرى اللي هي زوينة حتى هي بزاف، هي نديرو واحد النهار في la semaine اللي نديرو فيه شي حاجة زوينة في الدار، اولا واحد la routine اللي نديروه بالليل قبل ما نعسو. مثلا الا كنتفرجوا في شي série نديرو شي ضو زوين في البيت، نديرو شي ضو ملون، نديرو مثلا la série ديالنا نتفرجوا فيها في الليل في ال PC، نحطو مثلا شي نودلز ولا شي حاجة ولا العشاء ديالنا ناكلو نتفرجوا en même temps، تيعطينا واحد l'énergie زوينة النهار اللي موراه. حتى هادي كنديرو فيها شي حاجة اللي spécial في الدار. حاجة حتى هي البنات اللي ما كرهتكمش تزيدوها في la semaine ديالكم واللي غادي تدعيو ليا عليهم بزاف، هي اننا ليميتيو الوقت اللي كنتفرجوا فيه في ال social media، ونبداو نديرو شي hobby ايا كانت. نشري les puzzles، نلعب مع شي لعبه مع شي صاحبتي ولا اختي بالليل، اولا مثلا نتعلم نرسم ولا ندير شي حاجة ولا نلون. وليت كنشوف بزاف ديال اللعيبات ديال هذوك ديال التلوان، انا صراحة ما شريتش باش نلون. انا الحاجة الصراحة اللي جربتها هي انني شريت كتوبه، انا كيعجبني نقرا واخا ما تنقراش بزاف، ولكن نقدر مثلا كتاب نبقى فيه حتى شهرين ولا 3 شهور ما عنديش مشكل، ولكن تنحاول انني نقرا. وخديت واحد اللعيبة باش كنبقى كنلون حتى هي، باش كنرسم ماشي كنلون، كنرسم صراحة كنقدر نجبد شي حاجات من Pinterest غير فحال هكا وكنرسمهم باش كنحاول ندوز شوية د الوقت. بغيت نتعلم شي لعبه جديدة بحال الشطرنج، راه بديت كنتعلمها. donc شي حوايج اللي بحال هكا اللي كيكونوا ساهلين، و bien sûr journaling ولا كنتفرج في شي حاجة زوينه. donc هادو من الحوايج. و ال création de contenu حتى هي وحده من ديك ال hobbies اللي كيعجبوني كنديرهم، نهضر معاكم بحال هكا هضرات زوينين. donc كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم بزاف وساينوني حيت غادي نديرو بزاف ديال الحوايج ان شاء الله من هاد l'agenda. نتلاقاو في الفيديو الجاي، ونتمنى ان شاء الله نكون نفعتكم بصح، عطيتكم النصائح اللي كيعجبوني انا وجربوهم وردوا عليا. نتلاقاو في الفيديو الجاي، ما تنساوش ديروا لي abonner وفي هاد la chaîne وديروا commentaire زوين بحالكم. bye bye.